السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في القناه. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اللي قبل ما نبداو اكيد نصليو على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين يا رب. كيف ما كتلاحظوا معايا اليوم فيديو مختلف، ما فيهش الطياب، ما فيهش الوصفات. فيديو اللي غيكون عبارة على المنتوجات اللي شريت والاثمنه ديالها، اللي غادي نقول لكم الاثمنه بالضبط ديال كل حاجة والثمن ديالها. نتمنى تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا على كل حاجة والثمن ديالها. نتمنى الفيديو يعجبكم. واللي اول مرة غتزور قناتي ما تبخلش عليا بالاشتراك وبال like وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد، وكذلك ما تبخلوش عليا بالكومنتيرات الزوينة ديالكم. ونتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم ونتمنى تستافدوا منه. خليكم مع الفيديو. المهم غادي نبدا معكم هنايا باش كل حاجة نقول لكم الثمن ديالها. ها الورقة في يدي صافي. غادي نبدا معكم ان شاء الله. عندنا هنايا هاد ال force، هذا دقيق نواره دير 28 درهم 5 كيلو. هذا دير 5 كيلو 28 درهم. وعندنا ميمونة هذا دير 30 درهم فاصلة 95، حتى هو 5 كيلو، وزيدين فيه يمكن هنايا كيلو هديه. المهم هذا بالنسبة للدقيق. وعندي مطيشه الحب، عندي جوج، ها هما جوج دايرين 51 درهم فاصلة 90 بجوج، يعني كل واحد داير 25 درهم فاصلة 95. وعندي les pâtes هادو جوج، بجوجهم دايرين 22 درهم فاصلة 60، يعني كل وحده دايرة 11 درهم فاصلة 30. وعندي هنايا هاد الحبة هما هادو دايرين بجوج 11 درهم فاصلة 90، يعني كل وحده فيهم دايرة 5 دراهم فاصلة 95. وعندي حتى الكسكسو هذا اسبان جوج كيلو، هذا دير بجوجهم دايرين 29 درهم فاصلة 20، يعني كل وحده دايرة 14 درهم فاصلة 60. وعندي الزيت لوسيور هذه ديال 5 لتر دايرة 118 درهم فاصلة 95، 118 درهم فاصلة 95. وعندي كذلك الملح هذه راه دايرة 4 دراهم، ها هي دايرة 4 دراهم هذه. والروز هذا سيغالا، هذا الروز هذا راه زوين، هذا طويل وزوين. هذا الروز داير كل وحده دايرة 20 درهم فاصلة 50، يعني بجوجهم دايرين 41 درهم. وعندي حتى الزيت الرومية، عندي ثاني هذا 5 لتر لوسرا، هذا داير 119 درهم فاصلة 90. لوسيور داير 118 درهم فاصلة 95، ولوسرا دايرة 119 درهم فاصلة 90. وعندنا حتى السانطير هذه راه فيها 500 غرام دايرة 8 دراهم فاصلة 50. واللوبيا البنات دايرة اللوبيا البيضاء دايرة 29 درهم فاصلة 95. وكاين حتى المحيمصه دايرة 8 دراهم فاصلة 50، هاهي فيها 500 غرام. والبنات بلاطو ديال البيض فيه 30 بيضة داير 42 درهم. راه كيف ما كتشوفوا البيض ما صغيرش، راه كبير. 30 بيضة هنا 42 درهم. وكاينه هاد البواطه هادي ديال الزبدة فيها كيلو دايرة 55 درهم. هادي راه كيلو البنات. وحتى ال confiture هادي ديليسيا ديال المشماش دايرة 24 درهم، 24 درهم فاصلة 90. واتاي كاين هذا ديال السلطان، هذا جوج باكيات كل وحده دايرة 21 درهم فاصلة 10، بجوج دايرين 42 درهم فاصلة 20. وما نساوش الوليدات، هادي كيندر جينواز ديال كيندر دير 55 درهم فاصلة 95. والمعينات عندنا ماكسيس هادي دايرة 15 درهم. وعندنا البنات اريال هادي ديال 6 كيلو دايرة 133 درهم فاصلة 95. بنات راه كملت التصوير ومشيت باش نمونطي ولقيت المقطع اللي صورت لكم فيه اريال ما كاينش، وعاد نط جبدته وعاودته لكم باش نصورو نعطيكم الثمن ديالو. المهم هذه فيها 6 كيلو دايرة 133 درهم فاصلة 95. البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. غير بغيت نشارك معكم هكا هاد المواد هذه اللي خديت من مرجان، وبغيت نشارك معكم حتى الاثمنه اللي ما عارفاش الاثمنه ديال شي حاجة. نتمنى نكون وصلت ليها المعلومة، تكون عرفت الاثمنه ديال هاد المنتوجات هذه كلها. ونتمنى الفيديو يعجبكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.